شيء بدنيا، وهاي بالنسبة لي وبالنسبة لهواي ناس. قلت لو محمد أحلى شيء من تصير بالتيار، تحس روحك ابن آدم يختلف وضعه، بكل ديرة تطب تلقى لك بيها اخوان، ووادم بيها حظ وناسها الفزعة. شايف من يقول لك من ولدنا فلان، وتطيح على لو قلبك مقطعه، واذا عندك مصاب واجت كلها صقور، واذا عندك مصاب واجت كلها صقور، حلوة قبال اهلك راسك ترفعه، حلوة قبال واذا عندك مصاب واجت كلها صقور، حلوة قبال اهلك راسك ترفعه، واذا صدري شفت قلبك يرفع ليه، بمجرد ما تعرفه بروحك الزرعه. وشوف احنا الصغار وصرنا بالتيار، عشنا بشي صعب ما راح تتوقعه، دخلنا بساع بالنص ما بقينا نحوم، مثل جاهل يطب والناس متجمعه، دخلنا المكتب الواجب ندوره بروحه، بوقتها بودنا كلش نكبر بسرعة، ومن نلزم الواجب حيل جنا فلوس، بحيث سلاحنا من جفوفنا النقعه، ولو نطلب قبل ما كان عندنا سلاح نطلبه وناخذه وللصبح ونرجعه، ولو نطلب قبل ما كان عندنا سلاح نطلبه وناخذه وللصبح ونرجعه، بوقتها وداعتك ما عندنا شيء ينباع، لا بجيوبنا ولا عندنا فد سلعه، ونقص من الجرايد صورنا الحيطان، تخيل عوزنا ما نقدر نضيعه، وكان امر سري تبدا من اخوي هواي، وكان الراد يكبر يكبر بربعه، وانا انسان اموت خارج التيار، تعرفها انتهت من تطلع الدمعة، وتعرفها انتهت من تطلع الدمعة، وانا انسان اموت خارج التيار، تعرفها انتهت من تطلع الدمعة، والتيار طبل النوب روح سنين ترد مثل العطر ما تقدر تضيعه، والقاله وتغير حيل مشتبهين، ترى التيار بعده بهيبته ووضعه، وبعدنا ما نحصل بيه نجيب سلاحه، والتيار بعده بطيبته وطبعه، وبعدنا ما نحصل بيه نجيب سلاحه، والتيار بعده بطيبته وطبعه، والتيار بعده بطيبته وطبعه، وبعد الامر عندنا يصير مثل السيف، وبعد سلاحنا بس تعلق نطلعه، وترى التيار بعده بساعته نجمعه، والتيار يسوى وبيزلام كلاف ثقيلة ولو مشت تمشي وتغر يرعى البيهم والتيار، وترى التيار يسوى وبيزلام كلاف ثقيلة ولو مشت تمشي وتخر يرعى البيهم بيوادم سيوف وبينت بالضيج، تجي بوقت العرك ما دورت سمع، البيهم شيب هسه صايرين كبار، اللي يجون بكل هدوء مرات للجمعة، الهسه اولادهم كبروا وهم تيار، وجو نفس الوضع مو كل من وضعه، وجو نفس الوضع مو كل من وضعه. شفت صدر قديم وقلت له ابنك ليش صدر بداية شوف محمد يتبعه، قال الصدر مثل الودي لازم بزرت وياه، الصدر مثل الودي لازم بزرت وياه، وفشل عد العرب من الودد قطعه، وترى السيد عزيز واعز من البيت، وعز عد الزلم من طيحة الدمعة. تخيل هيج واحد، تخيل ماكو واحد هيج ناس وياه، من شيب السيد شيبة وربعه. هذا والسلام عليكم ورحمة الله.